القعدة الطويلة زيها زي التدخين. تخيل إن القعدة الطويلة كل يوم ممكن تضر جسمك زيها زي التدخين. تعال أقولك، في مقولة مشهورة في الطب بتقول إن القعدة الطويلة هي التدخين الجديد. استنى بس، مش معناها إن القعدة بتساوي السجاير حرفياً، لكن معناه إن الضرر من القعدة الطويلة بقى كتير جداً زي التدخين وتأثيره على الجسم مع الوقت. طب ازاي القعدة بتأذي الجسم؟ القعدة لفترة طويلة ممكن تزود خطر زي مثلا أمراض القلب، زيادة الوزن وتخزين الدهون بسبب قلة الحرق، السكر، ضعف الدورة الدموية والجلطات، آلام في الرقبة والظهر وضعف العضلات، وحتى كمان ضعف التركيز والطاقة. تصدق بقى لو انت بتمشي ساعة في اليوم بس بقية اليوم بتقعد، انت لسه في خطر لأن الجسم مصمم للحركة. طب نعمل ايه؟ نحاول نقوم كل 30 دقيقة، 45 دقيقة، نمشي شوية أو نعمل شوية ستريتش. حاول تشتغل شوية وانت واقف وشوية وانت قاعد، وحاول تتمشى وانت بتتكلم في التليفون. استخدم السلم وامشي المشاوير القريبة، وحاول تزود الحركة البسيطة خلال يومك. خليك فاكر، زي ما التدخين بيأثر على الجسم تدريجيا، القعدة الطويلة بتعمل نفس الفكرة بالضرر البطيء. ابعت الفيديو ده لصاحبك اللي ما بيقومش يجيب كوباية المية. أنا بيتر واصف، صيدلي مصري من شبرا عايش في كاليفورنيا، ودي شبرا فوني. أشوفكم الحلقة اللي جاية.